عسلامة الناس الكل. عسلامة. كيما وعدتكم اليوم باش نعملو ديريكت ونكملو فيه لو غوسيت اللي باللي برودوي كوكوريكو تونيزي. انا ما شفتش التفاعل كي هبطت ستاتيو، ان شاء الله تكونوا فقتوا بالستاتيو اللي هبطوا بالوقت ديريكت. مي جينيرالمون جو في فير لو ماكسيموم انه لي ديريكت الكل اللي عندهم وقت واحد واللي هو الستة متاع العشية، هكاكا توليو تحفظوا الوقت وتوليو تنجموا تتبعوا لي غوسيت نتاعنا. اي سورتو كيما قلت لكم قاعدين نحضروا ان شاء الله الرسعة. دونك انا قلت لكم البارح باش نستعملوا البيلون دو بولي واللي هو خليت لكم لومبالاج. شوفوا هذا اللومبالاج نتاعو، نورمالمون فيه 8 بياس. جينيرالمون تلقاو ميزان محطوط ونومبر دو بياس، هدايا 540 غرام فيه. هذا لومبالاج باش تحفظوه. دونك كيما قلت لكم اليوم باش نستعملوا دو برودوي اللي هما البيلون دو بولي والمرقاس، وهذايا لومبالاج نتاع المرقاس كيما قاعدين تشوفوا فيه. البيلون دو بولي حطيتو ملح، فلفل اكحل وكركم وشويه زيت، قاعده نطيب فيهم زعار. باش نفسرلكم علاش حطيتهم يطيبوا بالمسبق، خاطر حاجتي باش يطيبوا كومبليتمون. باش نفسرلكم علاش حضرت بيان سور الزيت خاطر باش نعملوهم باني، وهذايا الفاخس نتاع البريوات اللي قلت لكم باش نعملوهم بالمرقاز. مي سوف المرقاز يلزمنا نسوتيوه في البوالا باش كان عنده هو جينيرالمون الميزه نتاع المرقاز كوكوريكو ماهوش كغا، ما تلقاش انت باش تسوتيه باش يخرج منه زيت. دونك سور باش يقعد على نفس الحجم نفس الكوب، وانت دايما تشوفوا في اللون نتاعو. باش نحل لكم سولمون ديما نخلي لومبالاج باش تحفظوا لومبالاج، باش كي تمشيو لي غروند سورفاس تلوجوا عليه تلقاوه ديتيكتيوه فاسيلمون. ودايوغ تشوفوا لومبالاج اللي اكسيلون، دونك يحافظ على الفريشور نتاعو. ان شاء الله تكونوا لاحظتوا التغيير في البوزيسيون في الديكور. حاولت نحافظ معناها البلاصه اللي هي تقعد ديما الكوجينه، مي حاولت يكون بلان دو ترافاي اوضح. ان شاء الله تكونوا قاعدين تشوفوا فيه بالكدا، وحاولت الديكور يكون بلو فافورابل باش تتبعوا لي ديريكت. دونك شوفوا المرقاس، هذا الكبر نتاع المرقاس. شوفوا كيفاش ما تحسوش فما معناها ماهوش كغا، ما فيش الكريس، ما في حتى شيء. هذا الميزه نتاع المرقاز الفولاي. اي سورتو سلعه كوكوريكو اللي هي فاوحه فريمون فاوحه وبنينه، وانا راني جربته رغم انا كانت عندي قناعه المرقاز فولاي امبوسيبل ناكلو. مي من بعد ما ذقت انتوما تعرفوا اللي انا ما نشهد بحاجه في الكاليتي وفي البنه وفي الفو الا ما نجربها. باش هكاكا نبدا واثقه نحكي لكم على حاجه ضمنتها 100% وذقتها. معناها كي نعطي رايي في حاجه ما نحبش نغشكم، ما نحبش نغربيكم، بيان او كونترير نحب نعطيكم ديما فكره على البرودوي يكون اكسيلون عن تجربه. دونك باش تجربوه تشوفوا قداش فيه. رغم قلت لكم ما ناكلش المرقاز فولاي، مي بعد ما ذقت برودوي كوكوريكو فريمون إلي اكسيلون وتجربوه. كيما كنت نشكر في فانواز وقلت لكم راهي فانواز اللي اكسيلونت، اليوم من هذا جانسيست ترو. باغ كونتر يلزمني نذكركم بحاجه، يلزمني نذكركم اللي حتى اللي فاتوا الديريكت نتاع البارح على الباج نتاع كوكوريكو تونيزي على الانستغرام يعاود يتفرج فيه، يدخل على الانستغرام يعاود يتفرج فيه ويحط ان كومونتير فيه لو بيروكي. جانسيست عاودوا ادخلوا الانستغرام كوكوريكو تونيزي، vous notez في الكومنتير اكتبوا لو بيروكي، وهكاك تكونوا شاركتوا في التيراج او سور في اللي باش نختاروه ان شاء الله، واللي باش يربح باش يخرج معايا فيزيت سور بلاس في المعمل نتاع كوكوريكو. وان شاء الله حتى اللي ما بشوفش باش نعملوا لايف قدر تربي، واللي باش يربح باش يمشي معايا ويلوغا دي كادو ايغالمون بون داشا اي دي كادو ايغالمون. دونك حضرنا المركز نتاعنا، الدجاج قاعد يطيب.
شوف شنو باش نعملوه. باغ كونطخ لازم نجيب بولا باش نسوتي فيها المرقاز. انا حضرت هوني البولا كي لاحظتوا فيها الزيت، وحطوا زيت بزيت. بالنسبه للقليان نتاع الفريتور تو سكي باني ديما حاولوا النيفو نتاع الزيت طالع. اذا باش تعملوا في البولا، اذا باش تعملوا في فريتوز سي طون ميو. بوغ لي بيرسون اللي قاعدين توا يتبعوا في الديريكت، راني لي كومونتير البوزيسيون تاع التليفون بعيد عليا شويه، مي راه كيما العاده نرجع للي كومونتير نتاعكم ونجاوب. باهي باش نحطوا نقطه زيت جوست باش ما يسقلناش المرقاز نتاعنا. اوكي انا ديما ننسى حاجه، نسيت البكايه. باش نستعمل كورتون. دونك حطيت البولا نتاعنا باش نسوتي كعبات المرقاز. وشنو باش نستعملو في البريويت هذوما؟ بريويت الباز نتاعهم مرقاز، وباش نستعمل البات فيلو. البات فيلو هذه سبيسيال يعملوا بها صمصه، دونك انا هي اللي باش نستعملها اليوم. الميزه انها هديه مقصوصه حاضره، راهي حاضره مقصوصه على اساس باش تخدم بها الصمصه ديريكت. بات فيلو مقصوصه، شوفوها كيفاش، ريتوها كيفاش مقصوصه حاضره. دونك هذه باش نستعملو الاوراق نتاع البات فيلو. تنجمو تعملو ملصوقه، راه مش شرط، تنجمو تعملو ملصوقه عادي، مي هي الباز نتاعها اوراق ملصوقه والا بات فيلو كيما تحبوا نتوما، والمرقاز. وباش نحطو شويه بطاطا. هذايا الدجاج نتاعنا خليته نشح، شوفوا كيفاش، كيما نقولوا احنا نقف على زيتو نشح، مش على الاخر. على الاخر شفتوه قعدت شويه مرقه هذيك باش نعمل بها شويه روز كوم غارنيتور. وفقط فما برشا يسالوا فيا على الروز، كيفاش نطيبوا الروز، كيفاش نطيبوا الروز. المره هذه قررت نعمل لكم الروز باش تشوفوا الطريقه اللي هي سهله، باش كان في راس العام ان شاء الله حبيتوا تعملوا روز مع غارنيتور للعشاء، كوسوسوا روز ازعر ولا بالفاكهه ولا او سوتي او ليغوم سوتي، كيما تحبوا نتوما سي لا ميم شوز، راهو نفس الطريقه. باش نخرج لي بيلون دو بولي نتاعنا كوكوريكو، باش نخرجوهم يبردوا، راني سي اكسبري باش يبردوا. انا جينيرالمون نقول لكم كي تعملوا روز اعملوا له بويان ليغوم، حطوا فيه شويه عظام نتاع اللحم باش يعطي الجو. احنا الماء هذاك اللي طاب فيه الدجاج خليتهم فوق ملح وفلفل اكحل وتابل وكركم وشويه كليل وزعتر مرحيين. هذايا هو بيدو باش نطيب فيه انا الروز. باش نزيدو توا شويه ماء ونحطو فيه الروز. شوفوا الكونتيتي نتاع الروز راهي ماهيش برشا، باش تبداو فاهمين عباره الباكو على 5 مرات، معناها الكيلو هذا سي ابوبري 200 غرام. هذا 200 غرام روز باش نحطوه في الماء هذاك. شوفوا الماء فيت الروز دو فوا، معناها كان تحبوا تشدوا القياس تاخذوا لو دوزر هذايا ولا اي حاجه انتم عندكم منها. تحط الروز مثلا، الروز وصلك الهوني تحطوه هو، ومن بعد قيس قدو مرتين ماء. ديما يلزم الروز يفوتوا ماء مرتين. نحط الفلفل اللي تحب عليه،
اللحم معناها عظم تاع اللحم هكا بويون تاع الدجاج، طيبت الدجاج مثلا باش تستعملوا في حاجه اخرى كيما تحب انت. هو حتى البويون هذا اللي عملنا فيه الدجاج نعملوا بيه سوب محمصه حاجه جاريه، ما فما حتى مشكل. فولبتي بوم دو تير، فولبتي نتاع القرع الاحمر ولا الاخضر، وبعد نحطوا له الكريم فريش كيما نحبوا نحن. اي سورتو توا الدنيا بارده، السوب ولونطري الشود لازم ملح. دونك حطينا الروز، ديما قلت لكم سي دوبل لا كونتيتي نتاع الروز. باش نشعل عليه الغاز ونخليه اول ما يغلي نقص عليه كومبليتمون. شفتوا النيفو نتاع الماء كيما قلت لكم دو فوا، والغاز اغزلوه قوي باش نخليه هكاكا. ديك وهو يغلي انا نقص عليه ونغطيه، خاطر هو وقت اللي ينشح الماء راني نحكي على كونتيتي صغيره ونحكي على انا متعوده بطريقه، ما هي سي اون ميثود تري ريوسي. ما تكثروش تحريك، تحطوا شويه زيت زيتونه والا شويه زبده. هذاك علاش الزيت والا الزبده باش يخلي لك الروز يطيب مفرك. هذه حاجه. الحاجه الثانيه انك انت راك تحفظها، تقول انت تو جيني معجن ما تخافش منه، ما كثروش تحريك. توا هو يغلي نعملوا له تحريكه، نقص في الغاز ونغطيوه ونخليوه افدو. ما ينجح الماء تلقى الروز نتاعك كعبه كعب. خفت انت قاعد ازيتي تخاف لا انت تخليه اكثر من الوقت يعجن، يجي اعملوا انت كي تخرج توصل الكعبه بدات تنفخ شويه، نقولوا احنا دومي كويسون، صفيه صب عليه شويه ما بارد باش يهبط الكرنشيه نتاعو، وحطوا في كسكيس وفوروا هكاكا. انت ضامنه زيد الروز نتاعك لا يتهرى لا يعجن ولا يصير له حتى شيء. باش نرجع هذايا جو في بروفيتي نخلي لي بيلون دو بول نتاعي يبردوا، من بعد باش نرجعوا لهم نفسر لكم شنو باش نعملوا ماما. باغ نسينا احنا حاطين البولا، نسينا قاعد نفسر لكم. دونك باش ناخذ احنا باش نعملوا حكايه 4 صويبه 5 صويبه، بون نعملوا حتى 7 8 انتم نعملوا كيكه باش نحط نسوتيهم، ونفس الشيء لازمهم يبردوا. والبريويت هذوما يجيو صغار ولا طويل والا صغار كيما تحبوا انتم. مثلا باش نعملهم فيها الشيء باش تعملهم طويل اكومبانيمون على البلا ولا غارنيتور، معناها مثلا اوليو تعمل زوز انواع طويجين ولا حاجات هكا زايدين في البلا، فهمت؟ جي نعمل بريويت واعملوا صباط فيه. تحبوا تعملوا كيما ديزاميز بوش في بلا باناشي مع سالي وكل، نعملوهم صغار. احنا اليوم باش نعملوهم صغار. علاش انا مش اختيار، هو بما انه عندنا باش نستعملوا بات فيلو اللي هي مقصوصه قصه نتاع الصمصه، باش نعملوهم صغيرات. باغ كونطخ نجمو نعملوهم طويل متوسطين كيما نحبوا نحنا، راه الحاجه نخدموا فينا. دونك باش ناخذوا اون كونتيتي نتاع مرقاش باش نحطوها نسوتيوها، او ميم طون بعد ما تسوطها لازمها تبرد باش نجمو نكملوا الغوسيت نتاعنا. هذه المرقاز حاطيناه، الكونتيتي نتاع المرقاز هذيا باش نخليوها، باش نزيد نحاول نعملوا غوسيت اخرى. نحب نوريكم ان المرقاز راهو نجمو نعملو بيه برشا حاجات غير العجه، خاطر هو نجمو نعملو بيه مع تستيره، نجمو نعملو بيه هكايا بريويت، نجمو نعملو بيه مقرونه، نجمو نعملو بيه اللي نحبو. راه ما نخليوش المرقاز حكرا على العجه هكاها. نحطو هذا دو كوتي المرقاز نتاعنا، وباش ناخذ ساعه نحركو. بالنسبه للروز غلي توا باش نقص عليه كومبليتمون وباش نغطيه. غطيناه وخليناه باهي. انا جبت مغرفه من نسيت روحي وين حطيتها. باهي هذيا شويه بطاطا مصموطه سمكتها ورفستها، معناها غطستها بالفريدة. هذيا شويه معجنون، وهذيا شويه شبت بالطبيعه باش نحطو شويه ملح، خاطر البطاطا مصموطه ديجا في الملح.
وشويه فلفل اسمر، شويه فلفل، شويه ما نكثروش الملح. الجبن متاكده منه ماهوش مالح، سي الفرماج موزاريلا عربي راه في تاع واحد. هذه الفارس تاعنا كما قاعدين تشوفوا، جبن مع دنوس وشويه بطاطا مرفوسه. هذه باش تكون هي الفارس نتاع البريويت نتاعنا. سي هي حاضره توا، نخليوها دو كوتي لو طون اللي يحضر المرقات. كما قلت لكم ما تنساوش بيان سور حتى اللي فاتو ديريكت على الانستغرام نتاع كوكوريكو البارح يعاود يدخل الانستغرام اليوم كوكوريكو تونيزي ويعمل كومنتير في كلمه لو بيروكي، ميم سي هو اليوم يدخل في القرعه ويوغا ان تيراج او سور اي دي كادو دي سوربريز. دونك باش ناخذ او باش نبدا اوردر انا نوصل قداش النمبر دو بيرسون اللي قاعدين يتفرجوا، نعس على التفاعل نتاعكم لو الفيسبوك فماش تفاعل. انا محضرت لكم بوكو دو سوربريز بور لا فان داني اي سورتو على الجاتو، برشا نقولوا نحبوا لي كريم نحبوا لي جاتو. دونك ماذا بيا جيمغي بيان انكم نتوما تتفاعلوا وبارطاجي لي ديريكت اللي نعمل فيهم، ومن طون vous invitez vos amis en contrepartie. انا اي حاجه تطلبوها مني نعمل لكم لي ريسيت اللي تحبوا عليه. اي سورتو ماذا بيا vous invitez vos amis, partagez les directs s'il vous plaît. Donc نحي الجلده هذيا باش نستغنى عليها. اول حاجه باش نعملها ناخذ هنا السكر نحط فيها، خاطر اللي باش نعملو ما يستوجبش انها الجلده تقع. انا جو بونس الوقت نتاع 6 سي ايديال بالنسبه للناس الكل. جو توا الوقت الأغلبية قاعدين يروحوا بكري. شوفوا كيفاش نحيوها جملة واحدة الدجاج، لكن العظم مش مستحفظة عليه حشي بيه. برشا طلبوا الكريم، انا راني على باج فيسبوك والا تدخلوا على اليوتيوب عامله كريم وباغ عملتها قداش من مره. الكريم موسلين كيف معناها انتوما ديجا عندكم اون باز تاع دي غوسيت تنجموا تجربوهم وناجحين 100%. وساهلين اون بلوس. الكناش عملناه مع بعضنا. دونك فما بليزيور غوسيت ديجا موجودين على الباج، مي ما يمنعش نحاول نعاود لكم دوطخ غوسيت. المشكل اني في الديريكت راهو سي با فازابل نعاود لكم دي فيديو كتير، خاطر في الديريكت تاخد برشا وقت كريم وبروني تركب وتاخد برشا وقت والميكسور تخدم، وهذا يقلق اصلا حتى اللي يتفرج يقلق. دونك هذوما سيء نحيتها. وما لوحتهمش او باش نفسر لكم علاش. نغسل يديا ونقول لكم.
شوفوهم كيفاش كعبات المرقاز لا نقصوا لا صغارو، خاطر مفماش كريس جمله واحده وهذا معروف بالفولاي. مي انكور ما ترشفوش، هذا لو بلوز امبورطون. دابيتود كي تشري مرقاز انت تحطو في الفوالا ويترشق يولي منظرو مش مزيان، ما يخدملكش حتى دي غوسيت تحب تعمل عليهم كيف تعمل عليهم تو ما تنجمش تخدمهم. دونك شوفوا لا كاليتي الي اكسلونت. باش نفقد الرز نعملو تحريكه صغيره ونخليه. كيما لاحظتوا هذوما خليناهم نتاع الفيلو دو بولي، خليتهم باش نخليهم هوني دو كوتي. اونتر طون ديما ما نغسلوش على المرقاز، حابه لي كوتي الاخرين كلهم يحمروا. مي وراك البيتي ما ياخذش برشا وقت، وباش نجي لك الدجاج هذاك ونغفسو مليح مليح. ونجمو نعملولو ضربه بالميكسور. راه يظهر لي دو بريفيرونس نمشي نعملو ضربه بالميكسور خفيف باش يجينا كيسه كيسه. سي بلو رابيد اي بلو افيكاس. الحكايه هذوما باش نطفي عليهم يلزمو يبرد المرقاز باش نجمو نخدمو بيه. خليوه دو كوتي. المهم ما تهربوش، تبعوا ديريكت باش تشوفوا لي غوسيت كيفاش باش نعملوهم. هاني قاعده نبروفيتي الماكسيموم اني نوريكم ميم الروز عملته اليوم في جرة لي غوسيت هذوما هكا او ميم طون، خاطر برشا ديما يسالوني كيفاش الروز يجيني معجن ما ينجحليش. دونك سي رابيد بالميكسور احسن برشا. باش ناخذو الجبن باش نحطوه، وباش ناخذو العظم باش نحط كعبه بلون هوني والاصفر في الفاخس نتاع البريوات. دونك بالطبيعه الكاليتي نتاع الفرomاج اللي تحبوا نتوما، والنوعيه الكونتيتي زاده اللي تحبوا نتوما. باش نحط قبل ما نبدا نحضر نحط الزيت يسخن. وللي ما تابعش الديريكت البارح راهي كوكوريكو عندها اون تري لارج جام، معناها فما بوكو دو برودوي. بارمي سي برودوي اللي استعملناهم البارح هما البلون دو بولي فيرنيي هذايا اللي عملنا به الغولي كي تتفكروا، واكيد راكم شفتوهم حتى اللي ما تابعش الديريكت راهو شاف لي فوتو. وهذايا جامبون دو بوف
بنين بنين برشا وريحته فايحه محلاها. وهذا الجامبون اللي هو العادي، مي سو سون دي برودوي كوكوريكو، ديما غمروه بكا الدجاجه اللي من فوق هذيك، سو سون لي برودوي كوكوريكو ا ديغوستي. هاك باش نرجعو. وهذا البلون دو بولي انا اليوم خيرت اني نخليه نعملو غدوه نوفيل غوسيت نجربوها مع بعضنا، او ميم طون نربح شوفتكم وانتم تربحوا اون نوفيل غوسيت تبعوها معايا ان شاء الله. ما حبيتش نعملها اليوم، قلت اليوم نعملوا دو غوسيت هكا هاو، وغدوه ان شاء الله نعاودوا روسيت وحده اخرى. الستة متاع العشيه غدوه زاده مع بعضنا في نفس الوقت هذا. نقصت في الغاز اكثر شويه. نرجع لهذوما للفاقس نتاعنا وباش نوريكم شنو باش نعملو بالضبط. محضره كان لاحظتوشي هوني الفرينه، الشابلور والعظام. هذه الفرش نتاع البريويت هكا خلطناها بالاصفر نتاع العظام، سي اكسبري راه دخلت بالاصفر نتاع العظام. تنفسر لكم زيد علاش، خاطر جينيرالمون اي حاجه تعمل فيها فارس يبدا فيها البلون دوف راهي تترشح وانتي تحلي فيها. جو فو كونساي تستعملوا الجون دوف، سورتو كي تبدا حاجه كيما هكا دوا سويبه حاجات اللي ما تستوجبش برشا عظم، تستعملوا الاصفر وما تستعملوش عظمه كامله، خاطر كي تبدا تحلي فيهم تترشح لك. دونك باش ناخذوا الفارس نتاعنا نخلطها شويه بيدي، خاطر ديما باليد من البغرفه ما تعطيكش نفس الريزولتا. باش ندخلوا الفرماج بالكدا فيها وناخذوا العظم هذاك اللي كان فيه وباش نعملو هكا نعاودو نفورمو نفس الشكل نتاع البولي، البيلون دو بولي. والقايل انت يقول علاش نخدمو فيها الخدمه هذه؟ نخدمو فيها الحاجه اولا كي تعملوا باني وهو ماهوش معمول بطريقه فزاب، مش معناها مش فزاب نجم تعملها ما تعطيكش الشكل اللي تحب عليه. باغ احنا ديما نلوجو على المنظر نتاع الحاجه، الشكل نتاع الحاجه كيفاش باش تكون. باغ راهو استنى فكروني نعمل عظام لابي في وسط الفحص نتاع البريوات توا كيريتو قدامي مصموط تتفكر. دونك باش نعملو هكايا ننزلو عليها مليح ونحطو، شوفوا المنظر نتاعو قداش محلاه ومزيان. تشوفوا كي نقليوه باني ونحطولو الشابلور والعظام يتقلا قداش يجي زاد مزيان. كيما نفس الشيء نجمو نعملوهم هذوما دي بوليت دو بولي باني زاده نجمو نكعبروهم ونحطوهم في الشابلور والعظم ونقليوهم ويجيو بنين برشا. ونجمو نعملو معاهم اون بتيت صوص مايونيز او بيان صوص الاي معاهم كوم اكومبانيومون. معناها تاخذ البوليت تعطسها فك الصوص هذيكا، والا تعمل صوص بيكونت زاده سي فازابل، صوص شيلي اي حاجه. ديما علاش نركزلكم على لي تروك هذوما، خاطر كيما قلت لكم توا راس عام اكيد تحبوا تعملوا اون تابل غارني هكا منوعه محلاها خفيفه، خاطر يزينا من المروقات وطاوله فيها كسكسي ومقرونه و في راس العام نعملوا عشاء فينو وخفيف ونركزوا على الحاجات اللي يحبوها صغيراتنا وما فيها باس نفرحوا سورتو في الاجواء هذيا، ونعملوا حاجات كي في بليزير نحنا وصغيراتنا وعائلاتنا ما فيها باس يزينا نخرجوا من المرض ومن تفكيرنا وان شاء الله يا ربي يدخل علينا 2021 بالفرج والفرحه ونقسم للناس الكل يزي، الناس الكل تعبت والناس الكل اثر علينا فما 60 ديزونت نيجاتيف ماهمش مي ان شاء الله ربي يفرج علينا يا ربي ويدخل علينا هالعام هذا بالقسم، وهذا مهم برشا ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. حسيت الفخس محلوله شويه مع البلون دوف، زدت شويه شابلور. والفرماج كيما قلت لكم تنجموا تستعملوا، ركزوا اهم حاجه على فرماج بنين وفondant. وانا كيما قاعدين تشوفوا جانسيست ديما يكونوا لي ريسيت فاسيل رابيد اي سامبل، وحاجه ديما جديده ونخرجوا شويه من لوردينير، هذا المهم.
نحاولوا انه احنا نعاودوا نرجعوه بالطريقه هذه كما قاعدين تشوفوا. شوفوا المنظر نتاعو قداش مزيان. توا من بعد كي نتفرج في الديريكت مره اخرى نزيد نصلح لي ديفو. اسبيرون كو قاعدين تشوفوا في البلان دو طرافاي بالكدا، اسبيرون كو قاعدين تشوفوا لي كومبوزون كلهم وطريقه الخدمه اللي هي بها الفايده باش تشوفوا كي تحبوا تعاودوا الغوسيت عندكم لا ميثود. اشاك فوا انا قاعده ديما نحاول نصلح في البوزيسيون في البلان دو طرافاي في كل شيء. ما تخافوش منه، قد ما تنزلوا قد ما يتفورم وقد ما يكون لكم منظر مزيان. معناها ما تخافوش تقول انت كي باش ننزل، لا لا او كونترير، راهي قد ما تنزل عليه قد ما يكون هو مزيان وشديد روحه. فما طريقه اخرى زاده تاع البولي نجربها لكم مع بعضنا وتشوفوا الريزولتا. وفما بالنسبه للبولي فيرمي اللي جربناه البارح فريمون الي اكسيلون. صدقوني مانيش معناها قلت لكم ما نقول على حاجه باهيه كان كي جربتها. مي الدجاجه البارح فراسبي بنينه بنينه بنينه. بون بوتيتر الفحم نتاعها مي منعرف، مي الدجاجه بنينه برشا. حتى البرودوي دو باز يلزم يكون باهي ابار التفريح، مي هي بنينه برشا صدقوني بنينه برشا. جو فو كونساي تجربوها. وشالوت اللي فيها 4 كيلو زاده بور اون فامي نومبروز نجمو تشريوها اودولا دو 10 بيرسون نجمو تعملو اون شالوت. هي بولي فيرمي مي كبيره كبيره الحجم، فيها 4 كيلو مش دندونه نو مي سي اون بولي كبيره شويه. دونك هذوما قلت لكم احنا نجمو نعملو دي بوليت. ها هما لي بوليت. فضلت لنا البولي اللي مخلط بالجبن والعظم اللي خلط توا رانا نعملو فيه بيلون دو بولي ما فاسون. طيبناهم فتفتناهم، نحينا معناها نحينا العظم، استحفظنا العظم دو كوتي، رحيناه بالميكسور، من بعد زدناه جبن مرحي وبلون دوف. هكا كي تحبوا شويه شابلور باش تكونوا ضامنين ان الحشو نتاعكم شادد روحو كيما قاعدين تشوفوا. شوفوا البوليت كيفاش. وتوا عندنا شابلور وعظم، شابلور فرينه وعظم باش نخلطوهم نغطسوهم نريقلوهم. حطينا الزيت نتاعنا يسخن كان باش في فريتوز مش مشكل، مش في فريتوز دو بريفيرونس النيفو نتاع الزيت يكون عالي. ونفسر لكم علاش، خاطر كي تبدا الزيت واطي لازم نغسل يديا قبل نحكي لكم. خاطر كي يكون الزيت واطي يصير فما كونتاكت ما بين الحاجه اللي تقلي فيها انت والفون دو بوالا الفون نتاعها قاحه معناها تولي هي تمس. اذا مست باش تجيو نقولوا احنا ملكوعه خد بخد فيها تراس نتاع حاجه شاده. دونك الفريتوز ما في با سا الريزولتا هذيا الحمد لله معناها ما تلقاهاش في الفريتوز. علاش؟ خاطر فيها الصفيه نتاعها ودونك انت الحاجه عاليه على النيفو على الفون نتاع الفريتوز. باغ كونطخ في البوالا راهي تمس. دونك يلزمكم تعليو في النيفو نتاع الزيت. انا حطيت بريسك اكثر من نص نتاع البوالا زيت، والا خذوا حاجه اصغر وغارقه اكثر باش تنجموا هكاك تكونوا ضامنه اللي هو ما يلصقش تلصقلكش الحاجه وتجيك هكا نقولوا احنا ملكوعه. باش نرجعوا للبريوات نتاعنا اونتخ نخلي الزيت يسخن. الروز نتاعنا شوفوا كيفاش نشح، شوفوا كيفاش ريتو ما عادش فما ماء. احنا توا باش نحركوه ونشوفوه مازال شويه. اذا سافا سينو نزيدو شويه ماء. اذا طاب اوكي، سينو نزيدو شويه ماء وشويه زبده في الحاله هذه. شوفوا كي نحركوه ماهوش ناشح على الاخر. راهو شوفوا ريتو كيفاش. قاعده انا نحاول نقرب باش تفهموا الريزولتا اللي تحصلنا عليه.
نتاع الماء اللي زدتو بلاش ما زدتوش برشا، راه خاطر انا الرفيق ريبيتي دونك باش زدتو شويه، باش نعاود نرجعو ونغطي عليه. هوني في الحاله هذيا اللي خاف لا يصير ديباسمون في الوقت ويولي لك معجن، نجم هوني تصفي كيما قلت لكم، تهبطوا الماء اللي فيه النشا تصب عليه دوبلاش ماء وتحطوا في الكسكاس وتفوروا. مي انا لا هاكا رجعتو باش يكمل التيبو تشوفوا الريزولتا من بعد. بهذا نورمالمون سخن، نربيو العظم في الفرس نتاع البغيوات وبعد نرجعو نخدموه. احنا عندنا مازلنا نتصور عظمه يزي وهذه هي الفرس الكونسيستونس تاع الفرس اللي باش نتحصلوا عليه كيما قاعدين تشوفوا فيها. الزيت نتاعنا سخن باش نخليو البريوات نكملوا نقليو الفيلون دو بولي نتاعنا. باش ناخد صحفه نحط فيها كعبة العظم باش نعطيكم طريقة تنجمو تعملوا بها الشابلور. ديجا انا وريتها لكم قبل باش نعاود نوريها لكم. نحطوا كعبة العظم ونحطوا شوية فرينة ونخلطوهم مع بعض. علاش نخلط فيهم وهكا وهي عاقده شويه مانيش تو باش نحط الماء، خاطر انا باش نحط شويه ماء باش كان فما اي فرينه ما تحلتش معناها تبدا مكعبره نتحكموا فيها. هذوما دي زاستوس راهو باش يخليك ما تغلبكش الفرينه. شفتوها خاطر هاكا شفتوها كيفاش تحلت هاكا جايه ما فيهاش حتى كعبوره وهذا المطلوب. وتوا نحطو شويه ماء واذا حسينا الكونتيتي شويه نزيدو شويه فرينه نقصوا على الغاز. هو نورمالمون انت باش تحضر كل شيء ومن بعد تسخن، مي انا راني ديما فما ديتاي نحب نخدمهم قدامكم باش تشوفوهم. هذيا تو انت اوليو تعمل تركض عظم تحط فرينه وتحط شابلور، انا نعطيك استوس هذيا تخلط العظم والفرينه وشويه ماء مع بعضهم تحط فيه الغطس الحاجه تحط في الشابلور تقلي على روحك. باش ناخذو نبداو بالبولات كيما قاعدين تشوفوا هكا البولات شاده روحها ريتو كيفاش ما تخافوش منها، تهزها وتحط في الصحن. ناخذ كعبوره اخرى وارمي في الصحفه نتاع الشابلور نفس الشيء وارمي في الصحفه نتاع الشابلور. توا حرك وهذه الريزولتا اللي تتحصل عليها. هذه هي الريزولتا اللي تتحصل عليها. ونرميو في الزيت. واش قاعدين تشوفوا في الزيت؟ لا
مي بون بعيد عليكم شوي، مي هاكا النيفو نتاع الزيت كيما قلت لكم اكثر من نص البوال. ونرميو لهنا. هو توا مش باش نطيبوه، نحنا سي بور افوار لا كولور، سولمون لا كولور. هذا البيلون دو بولي نتاعنا، ونغطسوه في الشابلو، وهذايا الريزولتا. هذيك الريزولتا، وباش نحطوه يتقلى. نزيدو توا شويه في الغاز خاطر اكيد التوفيرات تحب بديت تحطو حاجه التوفيرات كثير. بيان سور نعاود نذكر ما تنسيوش تدخلوا للانستغرام نتاع كوكوريكو تونيزي وتتفرجوا في الديريكت اللي عملناه مع بعضنا البارح، وتدخلوا تكتبوا في الكومنتير لو بيروكي il y aura un tirage au sort واللي باش يربح باش يمشي معايا فيزيت للمعمل و يوغا دي كادو دي بون داشا. واحنا اليوم خدينا لي بيلون دو بولي كوكوريكو، وريتكم لامبالاج، طيبناهم في الماء والملح والكركم وشويه زيت، بعد ما طيبناهم غسلناهم فرفتناهم رحيناهم بالميكسور وزدناهم الفرomاج والبلون دوف وشويه شابلو وعاودنا لبسناهم للواحد العظم نتاع الدجاج، وتوا قاعدين نقلو فيهم بانيه. بعد ما حضرنا الشابلو والعظم نتاعنا قاعدين نقلو فيهم، وباش نرجعو للبريوات بيان سور اللي هما باش نستعملو فيهم المرقاز نتاع كوكوريكو تونيزي. دونك بالنسبه للبروتي المرقاز حبيت نوريكم راهو مش شرط حيت كرم على العشاء، راهو المرقاز نجمو نعملو بيه برشا حاجات. لازمني نجيب البانس باش نجم نقلب. وما تنساوش vous partager direct s'il vous plaît، وما تنساوش vous inviter vos amis للباج نتاعنا traiteur le perroquet، également الباج chaîne YouTube اسمها traiteur le perroquet، وعلى الانستغرام également c'est traiteur le perroquet. Je compte sur vous s'il vous plaît. إذا تحبوا تابعوني prochainement il y aura des directs à l'Instagram s'il vous plaît abonnez-vous للchaîne YouTube ou l'Instagram également. Je compte sur vous. أنا مانيش طالبة منكم حتى شيء، seulement أنا ماذا بيا j'agrandis ma page chaîne YouTube seulement ça، واللي تطلبوه الكل je vais faire de mon mieux نعمله لكم ونجربوا مع بعضنا، نعطيكم les astuces، نعطيكم كل شيء. شفتوا احنا عملنا كعب عظام وشويه فيرينا وشويه ماء وكملنا بهم الكونتيتي الكل، وليو احنا نعملو بزيت ولا فوق. علاش نغسلوه؟ علاش نغسلو لي برودوي نتاعنا، نعملو قطقط. وسي جامي فضلت لك يا با توسي حطو في حكه وغطيه وحطو في الفريجيدير راهو ما يصير له حتى شيء. دونك هذوما حاضرين ديجا كيما قاعدين تشوفوا في الشابلو. جبت الباص باش نقلبوهم. باش نكملو نحطو الخليل، وهكا نكونو كملنا لي بيلون دو بولي نتاعنا الفات. صدقوني سي اون ريسيت تري بون فاسيل ا فير، والصغار باش يشوفوا عليها وحتى الكبار زاد. دونك باش نرجعو للبريوات نتاعنا، باش نحضرو شويه فلفل وطماطم مقصوصين باش نحطوهم مع الروز، وفي الاخر بكل نحطو زيتون مقصوص ونرقيو
نحط الزيتون مقصوص ولا بيولافا. نمسحو البلان دو طرافاي باش نجم نجرب لكم لي بريوات قدامكم. حتى البريوات ساهلين مني. الروز تبع ملي تشوفوا من منظر الكعبة تفهم اللي هو طاب. شوفوها كيفاش الكعبة طايبة، شوفوا كيفاش مفرق. لازم شويه نحيكم من الفاتور باش تشوفوا. دونك شوفوا الريزولتا. انظروا الروز كيفاش له معجن طايب في حقه. توا في الحاله هذيا جوست احنا باش نزيدو كيما تحبوا نتوما. نجمو ناكلو في الليطه هذيا نزيدو من بعد شويه زبده ولا زيت زيتونه ولا زبده وزيت زيتونه نتوما ولا يقول اللي تحبوهم، ونحطوا له فاكهه وزبيب ولا رز بالفاكهه. تحبوه سلطه في الوقت اللي هو تيب سامحوني مش سلطه بالليغوم. نجم نحطو جزبانه وسفناريه وهو تيب مع ينجح تلقاه مفرك كعبه بالخضره. نجم تحضر له فلفل وطماطم وبصل اون جوليان مقصوصين، تسوتيهم دوب الليش في البواله ومن بعد تخلطوا معاه يجيك بنين. تحبوا سلطه في الحاله هذه تخليه يبرد، نجم ما تحطش كركم يكون ابيض، خليه يبرد كومبليتمون، تكون محضره زيتون مقصوص فاريانت اللي تحب انت كل شيء تحطوا فيه. سينا فما طريقه شرقيه هاي تسمى شويه، تاخذ الدجاج وتفتفتو وتخلطو بيه زيد بنين برشا. انا بالنسبه لي عندي زوز اوبليت مفضله بالنسبه لي، والكسكسي والروز. الروز كسوسوا سلطه والا روز بالفاكهه بنين برشا. شوفوا الريزولتا، شوفوا الروز كيفاش واللي هو الاغلب تسالوا فيه عليه كيفاش يجيني الروز مفرك. هذا جات روز مفرك وبنين وريحته فاتحه وطايب في البويون تاع البولي اللي عملناه اليوم. باش نطفي عليه الغاز ونخليه، ومن بعد جوست باش نربيلو كيما قلت لكم باش نربيلو العظم. نحطو شويه فلفل اي بون، الفلفل تحطوه هو سخون هكا سي بون روتي بس. انا محضره هوني الصحن نتاعي باش نحط شويه بابي اذا كان حتى فما زيت ولا حاجه يشربوا، ونخليهم يزيدوا يحمروا. اني قويت عليهم الغاز توا نحبوهم محمر ومزيانين. نرجعو للبريوات نتاعنا. باش ناخد نقص شويه فلفل نحطو مع الرز مادام الرز سخون. بيان سور كيما قلت لكم راه تحطوا اللي تحبوا نتوما بالنسبه للرز، نتوما وليدين نتاعكم نتوما واش يحبوا صغيراتكم. نرجعو هون للبريوات. ناخذ كعبة المركز نقيسها على كبر الورقة.
ندير المجلس بريسك على 2. نحطو الفارس هكايا ونحطو فيها المرقوز ونزولي بيان سور باش نقصو الطبق على 2 خاطر هكاك راه كنستقل برشا في اللون وتولي خشيبه. دونك هادوما البريغيت باش نعاود ناخد فارس وهذوما البريغيت تاعنا كيما قاعدين تشوفو فيهم ساهلين. الفارس حطينا شويه بطاطا وجبن وعظم مسلوط وشويه معدنوس. دونك هذايا الريزولتا باش نقليوهم ونوريكم من بعد كي يحضروا كيفاش. وهذوما البيلون البولي نتاعنا كيف حضروا. شوفوا الكولور نتاعهم محلاهم ومنظرهم ما تحلوش مزيانين. elles sont excellentes croquantes يعني في حس محلاه. دونك جو فو كونساي تجربوهم. انا توا باش نقص معاكم ديريكت باش نكمل كعبيه البريوات نتاعي كيما قاعدين تشوفوا فيهم. نقليهم وان شاء الله ندريسي لي بلا ونصورهم لكم. جيسبر ان شاء الله تجربوا لي ريسيت وتقولوا لي شنو رايكم فيهم. وهكا الروز جربناه مع بعضنا وان شاء الله مازلنا باش نجربوا برشا حاجات. جو كونت سور فو surtout s'il vous plaît partagez les vidéos, invitez vos amis, نحب الباج برتك ou invitez vos amis également à la chaîne YouTube Traiteur le Perroquet, Instagram également c'est Traiteur le Perroquet. ما كنتش تديروا il suffit de noter Traiteur le Perroquet تلقاوني. وما تنساوش vous essayez les produits كوكوريكو تلقاهم في لي غراند سورفاس وفما دي بوان دو في المنزه في الاريانا في المروج. ولي غراند سورفاس مضمونين 100% تمشيو للغيون فولاي تلقاو كوكوريكو مكتوب مصور عليها الدجاجه تاع حفون هذيا المزيانه. دونك vous essayez les produits تعطيوني رايكم وهاكا قاعدين تشوفوا سو سون دي ريسيت فاسيل سامبل اي رابيد. وما تنساوش تدخلوا الانستغرام الديريكت تاع البارح ميم سي vous notez في الكومنتير اليوم لو بيروكي راكم دخلتوا في التيراج او سور. جانسيست trop vous abonner à la chaîne Instagram Cocorico Tunisie et vous notez le perroquet. Il y aura des cadeaux et des surprises. نقول لكم تصبحوا على خير وان شاء الله يا ربي نكون عند حسن ظنكم. واي واحد يطلب مني حاجه ان شاء الله نكون نلبيه له وان شاء الله حتى مش اليوم غدوه مش غدوه مي جو في فير دو مون ميو نلبي لكم طلباتكم الكل. جو vous remercie tous, je vous embrasse.